وزنه 165، عمره 16 سنة، هذا وزن كبير، ما وصلت 165 بسهولة. أول سؤال له قلت له عزيزي شنو تتوقع سبب مشكلتك الرئيسية؟ قال لي لا أمارس الرياضة. في الظاهر كثير من الناس يؤمن أن هذه طبعا مشكلة، هذه مشكلته، أو على الأقل 50-60% من المشكلة. أنا أقول لك هذه تمثل 5% إلى 0 من مشكلته. أنا أحس أن دائما لازم الواحد يدور شنو النواقص وشنو العيوب اللي فيه ويحاول أنه يطورها. لاحظت مؤخرا أن أنا بالرغم أن أنا بالجامعة تعلمت أن شلون أطبع بإيدي كلها أو الطريقة الصحيحة للطباعة، ولكن سرعتي في الطباعة ما هي ذاك الزود. فقلت شنو أسوي؟ أحاول أن أنا آخذ في برامج أونلاين الواحد ممكن يتعلم عن طريقة شلون يطبع بطريقة أسرع. وهذا واحد من الأشياء اللي على قولتهم الكونتينيوس سيلف ديفلوبمنت، الواحد لازم دائما يطور من نفسه ويحسن من مهاراته. قصور الثاني اللي أنا عندي إياه اللي هو بموضوع الدايت، وأتوقع الكثيرين مثلي عندهم قصور في موضوع الدايت، فقلت أشوف أخصائي أو شخص خبير في موضوع التغذية، وهذا اللي راح نسويه اليوم إن شاء الله. وين؟ ها؟ جاهز؟ توكل على الله. يعني no matter how much he walks ما راح ينزل وزن، لأن مشكلته هي إفراط في كمية الطاقة اللي يدخل عشان يصرفها، وعلاجها إنه مو أمشي أكثر، لأنه لو يمشي من هني للحدود طول ما هو ماشي ياكل، فبالتالي ما سوى شيء، نفس تحصيل حاصل زيرو. بالإضافة إذا قلت له امشي هو منهك تعبان، كبه تعبانة، هو منهك ذهنيا، هو مشغول بالأكل. لما تقول له تعال امشي واركب هو راح يسوي، بس راح يطلع من النادي ولا هذا يروح، وانت الحين تدري بالكويت يبنى النادي وتحته ماكدونالدز، يروح ياكل له البيج ماك الواحده تصير 200. اليوم الله يسلمك رايحين نشوف الدكتور يونس سالمين، أستاذ مساعد في جامعة الكويت، دكتوراه في التغذية من جامعة فلوريدا في أمريكا. عندي له بعض الأسئلة وإن شاء الله تكون أجوبته مفيدة. هذه النقطة وايد مهمة، أعتقد أنه يكون كل إنسان مو عيب أنه يبحث عن السؤال كيف ولماذا. فلماذا هي المهمة في التغذية؟ لماذا أنا متين؟ لماذا أنا مريض؟ لماذا أنا، وشنو دور التغذية؟ هذا الدور طبعا التغذية جزئين، وقائي وعلاجي. علاجي مكمل نسميه، يعني الطبيب مثل شرواك يقول أنت مريض قلب كذا كذا تحتاج ليفيتور، أو تحتاج تروح تخفض الكوليسترول أو بلاد ثينرز. أيضا الأكل يلعب دور، راح تنصحه تقول له دير بالك على أكلك. زين شلون دير بالك على أكلك؟ في شقين، في واحد تقول له أكل لو فات مثلا وتمارس رياضة، في مشكلة أخرى ما أعرف ما أعرف من وين أبدي، ما أعرف وين أنتهي يوم. فهني دور أخصائي التغذية، وأخصائي التغذية ينقسم أقسام، بدائي مبتدئ، تقني وغيره، أخصائي أول، وهكذا. ومع الديجريز والتدريب وهذا ممكن الإنسان يكون عنده فكرة وين يوصل. فهني مسألة لماذا؟ ليش أنا مريض؟ ليش أنا متين؟ يجيني مراجع بالعيادة 50 60 70 سنة من العادات الغذائية الخاطئة، عدل
الحين اكتشف أنه عنده انسداد شديد في شرايين القلب، ويقول لي دكتور عطني شهر. أقول له بتفكر؟ يقول لا دكتور بجرب خلطة في خل وزنجبيل وزيت زيتون ومش عارف إيش، بجربهم لمدة شهر على أساس أذوب هذه الانسدادات اللي أنا خربتها خلال 70 سنة. أنت كدكتور في التغذية هل في شيء كذي؟ تعطيني هذه بدأ من احنا بهذا هذه قاعدة موقف. أنت توك مولود إيش حالاتك نوعيا نظيفة الزينة. ترى هذه الانسدادات ما تصير داخل الدم، هي تصير أصلا بالطبقة اللي احنا نسميها، خلينا نقول شو نسميها دكتور؟ الاندوثيليال. انت طيب الاندوثيليال هذا احنا نسميه تراكم الكوليسترول LDL بالذات، اللي هو يتأكسد يعني شنو؟ يصير مع الوقت يسبب التهابات تحت الاندوثيليال، وتتراكم بعض الاشياء اللي في الاندوثيليال تسبب انتفاخ في اشياء الجدار. هذه تاخذ سنوات توصل هني انسداد الهواء. بالضبط. هذا الانسداد ما اول شيء بقول لكم شيء، ما في شيء تشربه يدش الدم ويذوب، ما في، يدش الامعاء تخلطه، وبعدين يدخل في الانتروسايت مال الامعاء، وتقرر الانتروسايت وين يروح، وبعدين يدخل بورتر سيركيليشن يروح يدور بالدم، يقرر يروح للكبد، والكبد يعني تاخذ خل يذوب دهن، مو كوب الجسم الانسان، مو كوب تحطه ينكب فيه الاغراض، لا يبقى في سيستمز، في شغلات تدش تطلع وتقررها سنوات طويله عن طريق احنا نسميها اشارات، تقرر تشيل ولا تحط. فهذا ما ينشال ابدا، ما ينشال عفوا، يعني لو تاخذ لو شو يسمونه اقوى ماده تصبها ما ينشال، هذا ياخذ سنوات من الاشارات اللي تفعل دور الكبد عشان يحاول مثل ما اقول يشيل اكثر من اللي ينحط. ولكن اذا صارت الالتهابات تاخذ سنوات، وانا ما ادري حتى دكتور اذا ممكن ترجع، انا ما عندي خبره في هذا. في امكانيه ان ترجع اذا كانت هني. اذا كنا هني ممكن ان نخفف عن طريق الاشارات، عن طريق لا الادويه جزء منها، وتغيير نمط الحياه، الاكل، الحركه. الكبد مثل ما قلت يتفعله ويعطي اشارات تاخذها، بس لما توصل هالمراحل انت تراكم الاشارات السلبيه اللي اكبر بكثير من اللي تقدر تسويه كاشارات تدخليه هذه. فالاكل دوره دائما اساسي من ناحيه كل مشكله، لازم نعرف شنو دور الاكل. بالنسبه لامراض القلب دور التغذيه قبل وقائي نسميه، وروعه. يعني انا عندي واحد يجيني كوليسترول 5.8 5.9 6.2 انزل له اياه 20% عن طريق التغذيه وبعض المكملات الالياف الخاصه نعم. به تجيني 9 10 اقول لك اخذ الالياف اخذ التغذيه، بس لازم تبتدي علاج اللابتورال كوليسترول مع طبيبك وهو اللي يقرر. هني دور التغذيه ينتظر الجراح. صحيح. خلص الجراح تدز الجراح يدزه يقول روح شوف مال تغذيه يساعدك على وعسى ما ترجع تتراكم هذه، وهذا دورنا يعني مكمل لبعضه. فما في علاج لكل شيء سحر دواء حبه سريعه، مثال الشاي الاخضر. اي حبوا فيه قبل كم سنه. نعم. الياباني ياخذ شاي اخضر من الطفوله للكبر، فتصير فيه احنا نسميها مثل توافق بين فائدته والنتائج من شربه بشكل متواصل. تيجي تبي بشهر تاخذ لي حبه ولا شاي اخضر تقول بصير صحيح مثل الياباني، اقول لك يعني عفوا جسم الانسان مو مصنوع انه يصير رتشيج بسرعه عشان يحميك، نفس الوقت بالتالي مو بسرعه يتصلح. اذا بتخربه استثمرت كثر الاستثمار السيء فيه كثر ما تنتظر تاخذ علاجات اكثر صعوبه واقل مرونه، لانك تجاهلت الاستثمار في صحتك مده اطول. ان ما في حبه واحده لعلاج جميع المشاكل، ولا في حل سريع لعلاج مشكله تتفاقم صاير لها عشرات السنوات.